المرشح إلى الرئاسة المصرية حمدين صباحي وعبد المنعم أبو الفتوح، أي شخص يلبس قناعا من هاتين الشخصيتين تريد رغدة إسقاط هذا القناع عن وجهه؟ هلا عبد المنعم أبو الفتوح أنا ما بعرفه، ما بعرفه. بدك تختاري واحد بس حمدين بعرفه بشكل جيد يعني بالزر الأسود. شو أعمل يعني؟ بس على الزر الأسود ايوه تطلع لك صورة حمدين بوجهك. في صداقة بين بعضكم؟ مين؟ بينك وبين؟ كانت هناك صداقة ولم تعد. لماذا؟ هو انشغل وهو طموحاته طول عمرها كبيرة وانا ما عندي طموحات. هو طموح انه يبقى رئيس جمهورية. وماذا لو اصبح رئيسا للجمهورية؟ ما بقعد في مصر انا اذا حمدين صباحي مسك بس ما بقعد في مصر. ما بيعود في مصر؟ انا ما بقعد. ما بتقعدي؟ هلا ما حتخسر مصر يعني شغله عظيمه اذا انا مشيت. لحظه ليه ما بدك تقعدي بمصر؟ لانه تغير حمدين كان كائن مختلف. وبعدين انا لما عملت لجنه يعني في بدايه التسعينات انا جايبه معي حتى بعض الاشياء. 98 اول هي عن طريق وزاره الخارجيه كان اسمه موجود من الاسماء اللي انا حطيتها لما عملت وفد على وفد انه بدنا نطلع كنا نكسر الحصار. لكن ما بظن انه قراءتي له ان شاء الله بكون غلطانه، قراءتي له مو هذا هو الشخص اللي كان نقي جدا وكان ثائر وكان تشي جيفارا. كان شبيهه في اشياء كثير، لكن فيما بعد بني ادم يا اخي بيتغير. لانه انا اخر فتره شفته له على التلفزيون لقاء استغربت. انا بعرف موقفه تجاه اسرائيل. ليش؟ وثيقه ضد سوريا، ضد الرئيس السوري والنظام السوري. لا هيدا اللي خليك هلا عم تحكي عنه هيدا الكلام؟ مو بس هيك، لا هلا هو بيقول عزازي. انا حكيت مع عزازي محمد عزازي اللي ماسك حزب الكرامه. على فكره انا اللي قدمت لهم اوراق حزب الكرامه كان وقتها طلعت حماد كان ايام الجنزوري الله يمسيه بالخير. اشتغل معي حمدين في لجنه بس ليه الحصار. قلت اذا استلم حمدين صباحي ما رئاسي في مصر انا بترك مصر؟ حمدين غير مؤهل لانه يكون رئيس جمهوريه. من هي رغده لتقرر طبعا من هو رغدة مؤهل او غير مؤهل؟ انا بقول لك ليش. حمدين يعني اذا الشعب المصري اعطى رايه بحمدين صباحي طبعا هذا وضع ثاني. اذا كان في استفتاء واذا كان هي بس اما اخي ما قلت لك انا مصر ما حتخسر شيء، بس انا ما حقعد ما بقعد في مصر لانه تغير حمدين ما عاد مثل الاول. ممكن يرجع بعد ما يصير رئيس ان شاء الله. يمكن حمدين دقيقه اقول لك شيء تقول له خليه مشان يسمع. يا حمدين انت قلبا وقالبا كنت ضد اسرائيل تماما وضد اتفاقيه كامب ديفيد. بتضحك على اي حدا بس ما بتضحك علينا نحن اللي عرفناك عن قرب وعن كثب. انه تقول شو سالوك على كامب ديفيد انه بتلغيها؟ قلت والله بنعمل استفتاء عليها. بس شو؟ صورتين